بص يا جماعة، طبعا الفيديوهات دي للتوعية من الحالات اللي احنا بنشوفها في العيادة. هنتكلم أول حاجة عن الدور اللي ماشي. الدور اللي ماشي طبعا احنا لسه الشتاء هيبدأ، فالأدوار اللي ماشية دي عبارة عن أدوار إنفلونزا، أدوار فلو عادية، وأدوار ريسبيراتوري سنتريال فيروس. الار اس في ده أصلا فيروس اللي هو الخلوي التنفسي. في حالات كورونا، هو ما ثبتش ان في حالات، وحتى لو في حالات بتبقى قليل، يعني الاعراض بتاعتها خفيفه وما بتعملش مشاكل. طيب هل الفلو والار اس في والحاجات ديت اللي هي الانفلونزا بتعمل مشاكل؟ بعض الحالات بيحصل مشكله في الجهاز التنفسي فوق، بيحصل مشكله في الجهاز التنفسي تحت، وخصوصا عند الاطفال الصغيرين او الناس الكبيره اللي عندها اكتر من 65 سنه، فدول لازم يتحافظ عليهم. ايه بقى المطلوب مننا؟ المطلوب مننا اما حد يبقى عنده برد او الدور اللي ماشي بيبعد عن اللي باقيين، لان الانتقال بيبقى عن طريق الرذاذ، سواء لو كح على حاجه وحصل فيها تلامس او كح في وش حد او الرذاذ ده هو ده طريقه العدوى، فلازم يبعد عن الباقيين عشان مش كله ياخد العلاج، وخصوصا لو فيهم حد صغير في السن او مناعته واقعه. لأن طبعا الطفل بياخد مناعة من الأم أول 6 شهور، وبعد كده غالبا من 6 شهور لحد سنة دي بتبقى فترة ما فيهاش مناعة قوية للطفل. تمام. الحاجة التانية بقى اللي مطلوبة منكم، بلاش حقن الكورتيزون وبلاش حقن التركيبة، بتبوظ الدنيا وبتقلل مناعة الأطفال. حقنة الكورتيزون ده بتفلير الفيروس، بتخليه ينشط. يعني آخرك خد بنادول، خد حاجة للحساسية. لو ما خفتش اتجه لمستشفى الحميات أو للطبيب. طيب لو الطفل سخن حتى برضه مش لازم يبدأ مضاد حيوي على طول، يبقى المضاد الحيوي وحقنة التركيبة والكورتيزون مش لازم نبدأ بيها دايما. طيب هكلمكم عن حاجة تانية بقى. الطفل لو سخن في نص الليل تعمل ايه؟ في نص الليل لو الطفل سخن خصوصا درجة حرارته عالية جدا فوق ال40، حطه نصه كده في بانيو او في مية عادية، بلاش المية التلج، وبلاش كمادات الرصاص والحاجات دي. احنا بنحط مية عادية، وخصوصا على الاماكن دي حوالين الرقبة او تحت الباط، وبعد كده ندي خافض حرارة. تمام. الغلط اللي الناس بتعمله بيقع فيه حتى بعض الاطباء، ان انت تدي خافض حرارة وتقول البرامول ده امن. مفيش دواء امن بجرعات كبيرة. البرامول جرعته كل 6 ساعات، ولو الطفل تعب في النص تدي نوع تاني من خافض الحرارة، ما تديش نفس المادة. والبروفين برضه يعني ما ينفعش تدي بروفين أو أي مسكن وتدي معاه نفس المادة البوز، فده خطر على الطفل. بنشوف أطفال فيه مشاكل في الكلى بسبب الحاجات دي، وبنشوف حالات كتير جدا مشكلة في المعدة. هكلمكم بقى طبعا على التيفود والبروسيلا. بصوا يا جماعة، حالات السخونية معظمها البروسيلا يمكن التحليل بتاعها قوي شويه، لكن التيفود ده اللي هو الفيدال ده مش سبيسيفيك خالص. التيفود جات لي حاله بتقول لي يا دكتور انا بتعالج بقالي شهرين من التيفود، وعامله لي فيدال وما طلعش عندها حاجه اصلا، طلع عندها شويه نيورايتس وحتى ما بتسخنش. فالتيفود بالكلينيكال العين بيسخن جامد، لازم تكون الحراره عاليه. طيب هكلمكم بقى عن اللي هي الحمى البحر الابيض المتوسط. حمى البحر الابيض المتوسط يا جماعه بتتشخص كلينيكال، يعني انا بيجي لي ناس ياما واخدين كولشيسين 3 مرات وما عندهمش حمى اصلا. تمام. بتتشخص كلينيكال، وجع في البطن، وجع في المفاصل. بنعمل تحليل جيني ممكن يبقى موجود، حتى لو عملت تحليل جيني مش موجود ممكن العيان يطلع عنده حمى البحر الابيض المتوسط. يعني الموضوع كله كلينيكال بالاكسكلوجن، ما يكونش العيان عنده سبب للسخونيه تاني، التهاب في اللوز، التهاب في المفاصل، اي حاجه، ده خلاص هي دي سبب السخونيه. لكن لو انت ماليش سبب سخونيه خالص والاعراض ماشيه مع الحمى بتشخص كلينيكال، وخصوصا لما بتديله كولشيسين العيان بيخف. طبعا من الحاجات المهمه قوي الموضوع البراز الاسود او ترجيع الدم. بيجي لي حالات خصوصا في العياده اللي هي في الريف، الناس اللي هم بيرجعوا دم او بيبقى عندهم براز اسود، ويقول لك تقول له لازم تعمل منظار، يقول لك لا انا مش عامل. طيب المشكله ممكن تزيد. فلو انت عندك علامات خطر اللي هو ترجيع دم او براز اسود، لازم تعمل منظار عشان تشخص السبب قبل ما المشكله تزيد. تمام. الحاجه التانية اللي عايز اكلمكم فيها الكبد الدهني. يا جماعه الكبد الدهني ده غالبا ملهوش اعراض، بيكتشف فجاه. يعني بنعمل للناس سونار نلاقي فيه كبد دهني، فنعمل له فايبروسكان نلاقي فيه غالبا ما عندهمش اعراض. طب بيقول لك انا مش هتعالج، لا لازم تتعالج، وبتتعالج بثلاث حاجات: التغذيه، تغير نظام التغذيه، الحاجه التانية ادويه، الحاجه التالتة الرياضه. ما ينفعش ادويه لوحدها، لان الدهون ممكن تؤدي لتليف، والتليف يؤدي لمشاكل الكبد المعروفه، فلازم تتعالج. ربنا يحفظنا جميعا. سلام عليكم.